أريك الرضا لو أخفت النفس خافية، وما أنا عن نفسي ولا عنك راضية. أمينا وإخلافا وغدرا وخسة وجبنا، أشخصا لحت لي أم مخازيها؟ تظن ابتساماتي رجاء وغبطة، وما أنا إلا ضاحك من رجائي. وتعجبني رجلاك في النعل، إنني رأيتك ذا نعل وإن كنت حافيا. ويذكرني تخييط كعبك شقه، ومشيك في ثوب من الزيت عاريا. ولولا فضول الناس جئتك مادحا بما كنت في سري به لك هاجيا. ومثلك يؤتى من بلاد بعيدة ليضحك ربات الحداد البواكية.